السلام عليكم. المهم في هذا الفيديو غادي نشوفوا ان شاء الله واحد لابارتي اللي كتخص الاولى بكالوريا علوم تجريبيه وعلوم رياضيه كذلك، اللي هي لابارتي ديال المagnétisme. هاد لابارتي هادي on va voir trois cours. Le premier cours هو le champ magnétique. Le champ magnétique, on va voir la définition de c'est quoi un champ magnétique, et on va voir les caractéristiques. Parce que lorsque je dis un champ, le champ électrostatique, les chefs ou le sciences maths, un champ a des caractéristiques. Il est caractérisé par exemple, il y a un champ vectoriel, il est caractérisé par le vecteur, le vecteur a un sens, une direction, un module. Donc, الشيء غادي نشوفوه في هذا الدرس هذا. الدرس الثاني غادي نشوفوا لو شون مانيتيك créé par un courant électrique. يعني لو شون مانيتيك اللي غنشوفوه في الدرس الاول راه عنده بزاف ديال لي سورس. من لي سورس ديالو باغ اكزومبل ان ايمون مغناطيس. الا وضعنا واحد ليمون في واحد البلاصه راه il crée un champ magnétique. Donc l'aimant c'est une source de champ magnétique. Le champ magnétique aussi يقدر يكون عنده autre source. بحال par exemple le passage de courant électrique par un fil conducteur. Il a داز لينا le courant électrique من واحد le fil راه il crée un champ magnétique. هو اللي غادي نشوفوه هنا في الدرس الثاني. غير هو ما غاديش نشوف seulement un fil rectiligne، غنشوفو aussi la bobine plane et le solénoïde. غادي نتعرفوا على شنو هو ان سولينويد، شنو هي une bobine plane. في الدرس الاخر غنشوفوا les forces électromagnétiques, les forces électromagnétiques ou bien appelées forces de Laplace. نتعرفوا على شنو هو la loi de Laplace، شنو كيقول لنا هاد la loi de Laplace. Bien sûr, il a une relation avec le magnétisme, avec le champ magnétique. Et غنشوفوا quelques applications ديالو في la vie réelle ديالنا فين كنلقاو هاد le champ magnétique. بون نبداو باول بارتي. المهم غادي نحاول نقسم هاد لابارتي هادي على 3 ديال لي فيديو مينيموم باش ما يكونش فيديو طويل. نبداو بالدرس الاول اللي هو لو شون مانيتيك. دونك شنو هو ان شون مانيتيك؟ باش نعرفوا شنو هو ان شون مانيتيك غنعرفوا واحد ليليمون اللي هو امبورطون في هاد الشيء اللي هو ليمون. سي كوا ان ايمون؟ دونك ليمون ليمون بالعربيه هو مغناطيس. كاين بزاف ديال الانواع، مثلا اللي خدينا هذا سي ان ايمون، هذا كيتسمى ان ايمون دروا او بيان ان بارون مانيتيك. كاين هذا النوع هذا اللي كيتسمى ان ايمون سو فورم دو يو. وكاين بزاف ديال لي زوغ تيب، باغ اكزومبل كاين هذا النوع اللي هو على شكل سيركولير. لي زيمون كلهم عندهم واحد لا كاركتيرستيك اللي كتميزهم، اللي كتعرفوها كاملين، هو انه كيتميز بدو بول. عنده ان بول نور اي ان بول سود. كاع لي زيمون عندهم هاد لا كاركتيرستيك هذا، بول نور اي بول سود. هذا عنده بول نور مثلا برا، بول سود لداخل، مثلا هنا نور ولداخل سود، المهم جهه نور وجهه سود. دونك كاع لي زيمون غتلقى فيهم هاد لا كاركتيرستيك. يعني خدينا هاد ليمون باغ اكزومبل، هاد ليمون دروا وقسمناه على جوج، بون الا قسمناه دو بارتي دو مورسو، راه ما غاديش يولي عندي هنايا ان مورسو اللي هو بول نور اي ان نوتر مورسو اللي هو بول سود. نو، لو بول نور و لو بول سود ديال ان ايمون سون انسيبارابل. دونك هاد لا بارتي اللي غادي، هاد النص هذا راه غيكون عنده بول نور ديالو و بول سود، وهاد لا بارتي هادي عاوتاني غيكون عندها بول نور و بول سود. دونك لي دو بول دان ايمون سون انسيبارابل. هادي اول حاجه. مزيان. اوتر كاركتيرستيك، دونك نعرفوا شي حوايج اللي ديجا كتعرفوهم اللي ما محتاجينش حتى تقراوهم في كور باش تعرفوهم، بحال هادي، بحال اوتر شوز اللي خدينا دو زيمون par exemple des aimants droits وضعناهم de telle façon que le pôle sud ديال l'aimant الاول يكون avec le pôle nord ديال l'aimant الثاني. ندير لو بول سود بالخضر و لو بول نور بالروج. في هاد لوكا هادي فلي دو زيمون فون ساتيري،
يعني غادي واحد il va attirer l'autre. On aura une attraction. Une attraction. Même chose si je mets deux aimants de la façon suivante. يعني pôle pôle nord وهنا pôle sud. نفس الشيء هذه هي نفسها هذه غير قلبت la position ديال les deux aimants. En bref, c'est les deux pôles sont différentes, alors les aimants s'attirent. Par contre, c'est je mets les aimants de cette façon-là. Le pôle nord avec le pôle nord. On a bien sûr du pôle sud. Ou là, pôle sud avec pôle sud. Dans ce cas-là, les deux aimants ne vont pas s'attirer, mais ils vont se repulser. On aura une répulsion. De les aimants. Donc, deux pôles différents s'attirent, deux pôles semblables ou bien deux pôles de même nature se repulsent. Donc, on a une répulsion ou on a une attraction. Bien. دونك غنشوفوا حاجه اخرى اللي هي لي غوي ايمونتي اللي غادي تكون مهمه بزاف في هذا الدرس هذا. غادي نشوفوا فيها بزاف ديال الحوايج وغادي تفيدنا في الدرس كامل ديال المانيتيزم ديال لو شون مانيتيك. سي كوا اون غوي ايمونتي؟ لي غوي ايمونتي une aiguille aimantée. C'est quoi une aiguille aimantée؟ نتابعوا هنا بالنسبه لهذا الفيديو مره غتبداو تشوفوا لي زيماج. غنحاول نلوحهم في اون باراليل وانا كنشرح. لوح لي زيماج باغ اكزومبل ديال ليغوي ايمونتي تقدروا تشوفوها دابا في ليكرون. دونك سي كوا اون aiguille aimantée؟ هي واحد ليغوي اون aiguille اللي عندها لي ميم كارactéristiques d'un aimant. Donc, elle est caractérisée par un pôle nord et un pôle sud. Bon. Donc, هاد l'aiguille aimantée إلا حطينا حدا واحد ليمون راه غادي تصرف بحالها بحال ان ايمون. هنا غادي يكون لو بول نور وهنا لو بول سود لأن لو بول نور il va attirer le pôle sud. Donc, par défaut غتكون هذه هي لا بوزيسيون ديال ليغوي ايمونتي. شنو هي لا كاركتيرستيك اللي كتميز هاد ليغوي ايمونتي على ايمون؟ دونك علاش انا غادي ناخذ ان ليغوي ايمونتي اللي عندها لي ميم كاركتيرستيك ديال ليمون ونزيدوها حتى هي في علاش؟ دونك ليغوي ايمونتي عندها واحد لا كاركتيرستيك تري سامبل هي انها كتقدر تدور. دونك الى l'habilité de tourner autour d'un axe. Donc un axe de rotation. صافي. دونك هذه هي الفرق ما بين ايغوي ايمونتي و ان ايمون، هي انها كتقدر تدور. دونك الا شديتيها وحطيتيها بهذا الشكل هنا فهم غادي تدور حتى غادي تاخذ لا بوزيسيون ديالها بحال هادشي. دونك عندها القدره انها تدور على واحد لاكسيس. اون بليس دو سا الي ليجير، يعني خفيفه، يعني خفيفه يقدر ياثر فيها واحد لو شون مانيتيك اللي هو صغير بزاف.